خالد بن ركان بن مرشد وبصحبه الشيخ عبد الله بن رسلان الجزاع، ونرحب بالجميع وبجميع مرافقيه، حياكم الله جميعا. سحايب شعر تمطر على شيخ سمع دار، تقول العرب مبطي غرى البشت من زريه، وهذا وريث شيوخ كوعه على مركاه، ما يشيخ تنتشره ويومين مهتريه. هذا شيخ تورثه وثابت على مبداه، كتوفه تشيل الحمل ما طاح من مريه، الياقيل عرفه ذب بشته وجاب اقصاه، وربعه ذخيرة بندقه يوم يسبريه. قطرة قاع لها وقت محتريه، يسوق هوا الغربي وقبل القروب عفاه تلاعج بروقه، والرعد قام يزجريه، تقافتها مليله على القاع لين ارواه، حقوق مركز والبرد قام يزبريه، حدا سيل هالوادي وعداه عن مجراه، يصحي عقول ويخلف عقول من جريه. صح لسان الشاعر فواز بن سعيد الضوي. والآن مع الشاعر فليح بن عماش الجعفري. واصل يا رجال، واصل. حيوم المرشد حيومه، حيومه على ما جوبه، حيومه على ما جوبه. وخر يا ولد، وخر يا شباب.